من بعد ما جمعت توقيع اكثر من 30 صانع محتوى بالوطن العربي بال 1 مليون summit، كنت على وشك اني اسلم التيشيرت لشخص، بس صار معي شيء خلاني اغير رايي. ولحسن الصدف كانت هي ال story اللي شفتها. كون في معرض في ند الشبا The Square من بين. فطلعت هيك وين المكان بالضبط وانطلقنا. جاهزين؟ رايحين نوقع التيشيرت. وصلنا. اهلا معنا وين جاي؟ كثير تعبت لما وصلت، بس انه وصلنا. يا حبيبي. تمام، هاي الكنزه وقع عليها كثير ناس. بدي اكتب رسالة بحكي فيها عن صعبة بعرف، والله بعرف. اجعل تنفسك ذكر لله. Done. يا جماعة، اليوم نحن مع طارق المؤثر الأكبر للشباب العربي، فتوجه له رسالة. بدي اكتب له رسالة اقول له انه وقع جنب منذر. وين منذر؟ كهنة. يا حبيب قلبي. جماعة صعب الموضوع، طلع مش سهل. تخيل. Okay. انت مبدع، خلي العالم يشوف ابداعك. كل انسان رائع اذا ظهر بالصورة اللي هي صورته الحقيقية. خلي العالم يشوف قديش انت جميل ومبدع، بس كون نفسك فقط لا غير. جاهز؟ Yes. حتوجه له كلمة، هو هياخذ الكنز. مش مستاهل، لا هذا وصوره مش مستاهل. شكرا كثير. وهيك كون طارق وصالح ومنذر ووسام ضافوا لمستهم الخاصة على التيشيرت. وهلا خبروني مين الشخص اللي بعده اللي حابين ناخذ توقيعه.